مواجهتي الثانية مع نور جيمر. الو الو، انت كانك نور جيمر. الو. ليش مين انا؟ انت مالك علاقه، انا مين مالك دخل، انت نور جيمر. لك انقلع لك، ليش بتقول لي مين انت؟ خلاص. يا حبيبي بس قل لي انت نور جيمر. لك هذا كانه نور جيمر، اي والله نور جيمر، لك نور لك. مثل ما شفتوا نور جيمر نازل ل stream وهنا طلع وياي بنفس ال game، وهسه راح نتفايت. تعالوا خلينا نشوف شنو راح يصير هنا. اول شيء انا كنت بهاي العمارة وصديقه كان عندي، راح انوك صديقه ويجي نور جيمر يفزع له. هنا نوكت صديقه ورمى علي واحد من ورا، راح انطيه ردة فعل. لك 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 لك، تعال لك لك، انا بال team نور جيمر، شوف. هنا انا لما نوكت صديقه هو هم راح ينوك صديقه بالعماره العاليه، وانا ما راح افنش صديقه ولا هو راح يفنش صديقي. وهنا راح يجي لي ونتواجه انا وياه. تتوقعون منو اللي اخذ ال fight، انا لو هو؟ انتظروا ال fight بالجزء الثاني.